قال محمد أمين عمورة في مقابلة صحفية مع جريدة سات سور سات البلجيكية أنه لا تزال لدي أحلام أتمنى تحقيقها مثل اللعب في الدوري الإنجليزي الممتاز. فعندما كنت صغيرا كنت أشاهد كثيرا مباريات إنجلترا، كل مباراة هناك هي ديربي، وهو الأمر الذي لا نجده في أي دور آخر. وفيما يتعلق بإمكانية نيله لقب هداف البطولة البلجيكية نسخة 2023-24، قال عمورة أنه يطمح إلى التتويج بالحذاء الذهبي. كل لاعب يقول كرة قدم يريد الفوز بجائزة فردية سيكون شرفا عظيما، ولكن هناك العديد من المرشحين الآخرين. جدير بالذكر وللإشارة يحتل محمد الأمين عمورة المركز الثاني في ترتيب أفضل هدافي الدوري البلجيكي برصيد 13 هدف، وراء طوغولي دينكي مهاجم نادي سيركل بروج ب15 هدف. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.